توف حسين وعياله يا من بالبواج تريد توف حسين وعياله ابكي المحنة مسلم ومحنة أطفاله. بعد حرق الخيام صاروا أطفال المسلم يتخفون من عيون النسوان. شلون حالهم؟ عقوب النار الطفوف عقوب النار الطفوف وحارقين الخيام عقوب النار وحارقين الخيام الدروب ذبحهم سراو بليل اثنين ما يدرون الطريق منين وين يروحون يا ناس يا موالين وين يروحون ما يندلون. عقوب نار الطفوف وحارقين خيام درب ذبحهم صاروا بإله الله مشاو ودموم تتجارب من الجدار. بويا علي يا حذر الشدة يا علي مشاو ودموم تتجارب من الجدار وابوهم جثة بالكفار خويا وين نروح يا خويا وعلينا عند النار. اخوان صغار ويسولفون وخايفين. خويا خويا وين نروح وعلينا الدرب مسدود. ويا اريد ارجع العمت مزينه خويا خويا نرجع لعمتنا خلينا ولعمتنا نحس بالامان. يقول له خويا ابراهيم وين نروح خويا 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 الدار بعيد عنها يمه لا والدنا
العباس عنا ولا عامنا القمر موجود ولا واحد منا يا هم الله الله اكبر هم ويش يصير مهنا يا بلال فون الفؤاد من بين الاعادي خلصونا اقل اخويا تذكر وين كنا اخويا كنا مأمنين يا معمنا ابو فاضل مأمنين بسيد عمنا العباس الحسين القاسم علي الاكبر ابونا مسلم ما يجينا ما يجينا والله حيب قعدت ابونا وذيك الايام احب قعدت ابونا وذيك الايام من جنة على حضن صغار والنار هسه والنام على الارض على الشوكة من جنة على حضن صغار يا موار والنار خويا بعد ما تعود لينا حتى بالاحلام ابونا الراح ابونا الراح عاقب داره هيتام يا ابوي بعدما قتل الإمام الحسين عليه السلام وقتل من قتل وسبي من سبي وحرقت الخيام فر غلامان من معسكر الإمام الحسين عليه السلام وهما محمد وإبراهيم ولدي مسلم بن عقيل عليهما السلام وبينما هم كذلك فرآهما جنود عبيد الله بن زياد فقالا أيها القائد إنهما غلامان أظن أنهما من أولاد مسلم. فقال القائد هيا إلي بهما هيا. فأخذوهما لابن زياد وهما غلامان صغيران فأدخلوهما على ابن زياد فقال من هؤلاء؟ سيدي لقد أسرناهما وأظنهما من سبايا كربلاء. فقال ابن زياد من أنتما؟ تكلما. فقالا نحن أولاد مسلم بن عقيل. هاي أيها السجاد خذ هذين الغلامين إليك
فلا تسقهما وضيق عليهما سجنهما. هيا. فأخذهما السجان بصورة بشعة، فقد ضيق عليهما وأخذ يجرهما بأعنف العنف حتى أدخلهما السجن. فبقيا على هذه الحالة وحالتهما يرثى لها من الجوع والخوف والتعب. وبعد مرور عام على دخولهما السجن قال الكبير لأخيه الصغير: يا أخي، قد طال بنا مجدنا ويوشك أن تفنى أعمارنا وتبلى أبداننا، فإذا جاء شيخا فاعلمه مكانتنا وقرابتنا من محمد صلى الله عليه وآله، لعله يوسع علينا في طعامنا ويزيدنا في شرابنا. وبينما هم كذلك دخل عليهم السجان وكان بيده طبق من الطعام، فأدخل لهما الطعام وقدما لهما. قال الصغير: يا شيخ، أتعرف محمد؟ وكيف لا أعرف محمد وهو نبي هذه الأمة؟ يا شيخ، أتعرف جعفر بن أبي طالب؟ وما شأنكما؟ وكيف لا أعرف جعفرا وقد أنبت الله له جناحين يطير بهما مع الملائكة كيف يشاء. يا شيخ، أتعرف علي بن أبي طالب؟ قلت لكما أعرف علي بن أبي طالب، هو ابن عم الرسول وأخوه. يا شيخ، نحن من عترة نبيك محمد صلى الله عليه وآله، نحن ولدي مسلم بن عقيل بيديك أسارة، نسألك بطيب الطعام فلا تطعمنا، ومن بارد الشراب فلا تسقينا، فقد ضيقت علينا سجننا. ماذا؟ وجهي لوجهكم الوداع ونفسي لنفسكم الفداء يا عترة نبي الله المصطفى. هذا باب السجن مفتوح بين يديكما، فاتخذا أي طريق شئتما أن يخرجا يا سيداي. فخرجا من السجن وكانا يتخفيا من الناس في أزقة الكوفة. وبينما هم كذلك وصل الخبر إلى ابن زياد فقال له: أيها الأمير، ولدا مسلم قد هربا من السجن. فأمر ابن زياد الحارس قائلا: ويحكم أيها الحارس، اذهب واعلم في الناس بأن من يقدم على أولاد مسلم حيين أو ميتين فله جائزة 2000 درهم. هيا ذاك. فذهب الحارس مناديا بأزقة الكوفة وهو يقول: أيها الناس، من يقبض على ولدي ميتين؟ وبينما هو كذلك بدارها طريق، وهذا الليل قد جن علينا، أضيفينا سواد ليلتنا هذا
فإذا أصبحنا لزمنا الطريق. من أنتما يا حبيباي؟ فقد شممت الروائح كلها فلم أجد أطيب من رائحتكم. نحن ولدي مسلم بن عقيل بن أبي طالب. يا حبيباي، إن لي خنتا فاسقا لقد شهد الواقع مع عبيد الله بن زياد، وأتخوف عليكم أن يصيبكما ويقتلكما. هيا هيا ادخلا، سآتي لكم بالطعام. فأدخلتهما إلى دارها فأكلا وشربا وحمد الله وشكرا. وعندما انتهى من طعامهما قصدا إلى النوم، وقبل أن يناما وهم في الفراش دنا الصغير إلى أخاه الكبير قائلا: يا أخي، إنا نرجو أن نكون قد آمنا ليلتنا هذا، فتعال أعانقك وتعانقني، وأشم رائحتك وتشم رائحتي قبل أن يفارق الموت بيننا. فتعانقا وناما على هذه الحالة وهما متعانقان. زوج العجوز طرق الباب طرقا شديدا، فقالت العجوز: من هذا؟ افتح الباب، أنا الحارس. ما الذي أطرقك هذه الساعة وليس هذا لك بوقت؟ ويحك يا لك من عجوز، افتح الباب قبل أن يطير عقلي وتنشط مرارتي في جوفي. جهد البلاء قد نزل بي. هيا. ويحك، ما الذي نزل بك؟ هرب غلامان صغيران معسكر عبيد الله بن زياد، فنادى الأمير في معسكره: من جاء برأس واحد منهما فله 1000 درهم، ومن جاء برأسيهما فله 1000 درهم. فقد تعبت وتعبت ولم يصل في يدي شيء. افتح الباب. احذر أن يكون محمدا خصمك يوم القيامة. ويحك، إن الدنيا محرص عليها. ماذا تقولين؟ وما تصنع بالدنيا وليس معها الآخرة؟ والله إني لأراك تحاوين عنهما كأن عندك من طلب الأمير. هيا، فإن الأمير يدعوك. وما يصنع بي الأمير؟ إنما أنا عجوز من هذه البرية. تبا لك، لا عليك، إنما لي الطلب. افتح الباب. هيا حتى أريح وأستريح، فإذا أصبح الصباح ذكرت أي طريق آخذه في طلبهما. هيا ادخل. يا لرائحتك النتنة. فدخل إلى الدار، وبينما هو ذهب ليستريح في فراشه وإذ به يسمع شخير الأطفال، فأقبل يهيج وأخذ يتكئ بكفه بجدار البيت حتى وقعت يده على جنب الغلام الصغير، فقال: من هذا؟
أما أنا فصاحب المنزل، فمن أنتما؟ فخاطب الصغير أخاه الكبير وهو قائل: يا أخي قم يا حبيبي، فقد وقعنا فيما كنا نحاذر. من أنتما؟ تكلما. يا شيخ، إنا نحن صدقناك فلنا الأمان. نعم تكلم. أمان الله وأمان رسوله، وذمة الله وذمة رسوله صلى الله عليه وآله. نعم أمانة، ومحمد بن عبد الله على ذلك من الشاهدين. قلت لك نعم تكلم. والله على ما تقوله وكيل وشهيد. نعم تكلم. يا شيخ، نحن من عترة نبيك محمد صلى الله عليه وآله هربنا من سجن عبيد الله بن زياد من القتل. من الموت هربتما وفي الموت وقعتما. الحمد لله الذي أظفرني بكما، فقد تعبت وتعبت ولم أجدكما. هيا قوما معي، هيا. فشد يديهما وأخرجهما إلى باحة الدار، فنادى على خادمه: يا فليح تقدم. فقال الخادم: نعم يا مولاي. خذ هذين الغلامين فانطلق بهما إلى شاطئ الفرات، واضرب أعناقهما وآتيني برأسيهما لأنطلق بهما إلى عبيد الله بن زياد وآخذ الجائزة 2000 درهم. سمعا وطاعة يا مولاي. فقال الصغير: يا أسود، ما أشبه سوادك بسواد بلال مؤذن رسول الله صلى الله عليه وآله. فقال الخادم: أنا مولاي أمرتني بقتلهما، فمن أنتما؟ يا أسود، نحن من عترة نبيك محمد صلى الله عليه وآله هربنا من سجن عبيد الله بن زياد من القتل. أضافتنا عجوزكم هذه ويريد مولاك قتلنا. ماذا؟ مولاي نفسي لنفسكم الفداء، ووجهي لوجهكم الوقاء، يا عترة نبي الله المصطفى. والله لا يكون محمدا خصمي يوم القيامة. فرمى السيف وهرب. فقال الحارث: ويحك يا أسود، عصيتني. فقال الخادم: نعم عصيتك، إنما أطعتك ما دمت لا تعصي الله، فإذا عصيت الله فأنا بريء منك في الدنيا والآخرة. حسنا هيا يا بني. نعم يا أبي. يا بني، إنما جمعت الدنيا حلالها وحرامها لك، والدنيا مخلصا عليها، فخذ هذين الغلامين إليك فانطلق بهما إلى شاطئ الفرات، فاضرب أعناقهما وآتيني برأسيهما لأنطلق بهما إلى عبيد الله بن زياد وأخذ الجائزة 2000 درهم. فقال الولد: أجل يا أبي. فأخذهما وإذا بالكبير يقول: يا شاب، ما أخوفني على شبابك هذا من نار جهنم. فقال الابن: يا حبيبي، من أنتما؟ نحن من عترة نبيك محمد صلى الله عليه وآله، يريد والدك قتلنا. وأسفا، عذرا يا سادتي، نفسي لنفسكما الفداء، ووجهي لوجهكما الوقار. فرمى السيف من يده. فقال له الحارث: يا بني، أنت أيضا عصيتني. فقال الابن: لأن أطيع الله وأعصيك أحب إلي من أعصي الله وأطيعك.
فقال الحارث: لا يلي قتلكما أحدا غيري، هيا. فقال الكبير: يا شيخ انطلق بنا إلى السوق واستمتع بأثماننا، ولا ترد أن يكون محمدا صلى الله عليه وآله خصمك في القيامة غدا. لا والله، ولكن أقتلكما وأذهب برأسكما إلى عبيد الله بن زياد وآخذ الجائزة 2000 درهم. خايب دخلنا دخلنا يا خايب دخلنا يا ظالم، ما دريت بمنا والله يا ظالم، ما دريت بيوم جنة أمي خلت يمين الإبراهيم قالت لي تعينا أمانة والأمانة شقد ثمينة يا خايب أمانة والأمانة شقد ثمينة، بس خلينا نرد من الحزينة، والله تخلينا نرد من الحزينة، نضمن لك الشفاعة من نبينا وبانا جدنا الرفع دين الله، جدنا رفع دين الله، وبانا أشرف الناس بيتشاء، وبانا والله ومنا بالسبيل راحت، وبانا بالكوفة بقت تفترمي، يا بالكوفة بقت تفترمي. وبينما هم كذلك قال الكبير: يا شيخ أما تحفظ قرابتنا من رسول الله؟ فقال الحارث: وما لكما من رسول الله من قرابة؟ يا شيخ فأت بنا إلى عبيد الله بن زياد حتى يحكم فينا أمره. والله ما إلى ذلك من سبيل إلا التقرب إليه بدمكما، هيا. يا شيخ ما ترحم صغر سننا. والله ما جعل الله لكما في قلبي من رحمة شيئا، هيا تقدما. يا شيخ إن كان ولا بد فدعنا نصلي ركعات. هيا صليا ما شئتما إن نفعتكما صلاتكما، هيا. فصلى الغلامين وبينما هما يصليان دعا ربهما قائلان: يا حي
الحليم يا أحكم الحاكمين احكم بيننا وبينه بالحق. ليلتي من ناس عداير يحمونا، ليلتي من ناس عداير يحمونا، ولو مات أبوي يسألونا، وين راسك الهم يمسحونا، مو بالسيف ولي يقطعونا، وللطاغي تعالي يودونا، وبالماي جسمه يذبونا. فأخذه لا حب ولا قتيلة، لا. فأخذ الحارث الكبير فضربه وقطع عنقه، فلما أراد أخوه الصغير أن يتمرغ بدمه قال: هكذا ألقي جدي رسول الله وأنا متلقب بدمه. لا عليك، سوف ألحقك بجدك وبأخيك. وبينما هو كذلك أخذ الصغير فقطع رأسه جنب أخيه، فأخذ برأسيهما إلى ابن زياد، والرأسين يتقطران من الدم، فأدخل على عبيد الله بن زياد متفاخرا، فرآه ابن زياد فقال له: أيوة أين غفرت بهما؟ فقال الحارث: لقد أضافتهما عجوزا لنا، فما عرفت لهما حق الضيافة. لا يا سيدي، تبا لك، فأي شيء قال لك؟ قال لي: اذهب بنا إلى السوق فبعنا وانتفع بأثماننا، ولا ترون أن يكون محمدا خصمك يوم القيامة. تبا لك، فأي شيء قلت لهما؟ يا سيدي، قلت لهما ليس إلى ذلك بسبيل إلا التقرب إليكما بدمهما وأخذ الجائزة. أي تبا لك، أفلا جئتني بإهماعيين فكنت أضاعف لك الجائزة وأجعلها 4000 درهم. وما ذلك يا سيدي، وما رأيت إلى ذلك بالسبيل إلا التقرب إليهما بدمكما. تبا لك، أي شيء قال لك بعد؟ تكلم. قل رأيت القرابة من رسول الله، وأي شيء قلت لهما؟ قلت لهما: ما لكما من قرابة برسول الله، وإنهما طفلان صغيران هربا وخرجا على يزيد خليفة، أليست كذلك يا مولاي؟ الويل لك، فأي شيء قال لك بعد؟ تكلم. قال: ارحم صغر سننا. أفما رحمتهما يا ملعون؟ والله يا سيدي ما جعل الله لهما في قلبي من رحمة شيئا. وأي شيء قال لك بعد؟ قال: دعنا نصلي 4 ركعات
فقلت لهما صليا إن شئتما إن دفعتكما صلاتكما. فصلى الغلامان 4 ركعات ثم رفعا طرفهما إلى السماء وقال: وماذا قال؟ قال: يا حكيم يا حبيبي، نعم يا حي يا حليم يا أحكم الحاكمين، احكم بيننا وبينه بالحق. وقطعت رأسه. فقال ابن زياد: فإن أحكم الحاكمين قد حكم، من للفاسق؟ فقام رجل وقال: أنا له يا مولاي، خذ هذا الملعون إلى موضع الذي قتل فيه الغلامين، فاضرب عنقه واحرص أن لا يختل غلامه بدمهما، وعجل إلي برأسه وأنت حر لوجه الله. هيا. فأخذ الرجل الحارس إلى الفرات وضربه وقطع رأسه. وهذا حكم أحكم الحاكمين. وحق اللي مرض أيوب شافه غليل الحارث بعيتام، شافه ذبح واحد وخوه بيوم، شافه مثل حسين حنن فقد خيه، مثل حسين حنن فقد لكن ايش حال امهم؟ شلون سمعتهم بهذا الحال؟ كأني بزينب اجت وتدور عليهم تقول باريت ومن ما